يلا نحضر مع بعض فطاير تملى البيت كله دفء. هاتي كوباية ونص من الحليب الدافي، عليهم بضاية، معلقة كبيرة خميرة، معلقة كبيرة سكر. أقلب كل ده مع بعض كويس جدا. بعد ما أقلب كل ده أحط معلقة خل كبيرة علشان البيض وكمان بتفرق في لون العجينة. ربع كوباية من السمنة. هقلب كل ده مع بعض كويس جدا. عندي هستخدم بعد كده 5 كوبايات دقيق، دول 4 مع معلقة صغيرة من البيكنج باودر. وعندي رشة زعتر، ممكن تستغني عن الزعتر لو مش موجود، بس هو للأمانة بيدي طعم وريحة حلوة قوي للفطاير بتاعتي. أنا هستخدم آخر كوباية اللي هي الكوباية الخامسة، هلم بيها العجينة زي ما انتي شايفة كده. خلاص نضفت ايدي. هحط بقى سيحت معلقة كبيرة من الزبدة وهقلب بيها العجينة بتاعتي دي. الزبدة دي فايدتها ايه؟ دي بتدي طراوة حلوة قوي للعجين، وبتخليها طرية جدا لو قعدت معاكي كذا يوم. الفطاير بتاعتك ما تنشفش وتفضل طرية كأنك لسه عاملاها حالا. سبتها تخمر في مكان دافي. انا هحشيها جبنه فيتا. انتي حابه تحشيها جبنه اسطنبولي، لحمه مفرومه، جبنه رومي، المتاح عندك. عايزه تسيبيها من غير اي حشوه خالص برضو مفيش مشكله، اللي يريحك والمتاح عندك. بصي انا حشيت جبنه. بعدين انا مش بكبرها قوي لان هي لسه بتكبر في الفرن عشان البيكنج باودر، فما تلزقيهاش جنب بعضها وسيبي مسافه كده زي ما انتي شايفه. وبعدين هدخلها الفرن على درجه حراره 200. بتاخد معايا تلت ساعة أو على حسب فرنك. بعد ما تطلع سيحت معلقة كبيرة من الزبدة وحطيت على الوش كده، بتطلع معايا بكل سهولة. حلوة قوي وطرية وهشة وريحتها قلب الدنيا حقيقي بجد. لازم تجربوها تعجبكم قوي. حلوة قوي للمدرسة والجوع آخر الليل والجو الجميل ده، جربوها.